Alors, dans cette vidéo, nous allons expliquer brièvement ou bon, on va faire un tout petit rappel sur les nombres, les rangs des nombres, et puis nous allons expliquer l'approximation, comment faire une approximation, وكمان arrondir وهنعمل exemple سوا. طيب الأول الرابel هنفتكر مع بعض كان يعني ايه nombre. Nombre c'est une chose qui désigne une quantité. الرقم ده حاجة بتعبر عن كمية. يعني par exemple أنا هقولك إن أنا je vais te donner deux crayons كده أنت فاهم إن أنا هديك كمية معينة من الأقلام والكمية دي هي 2. Voir si moi je te dis bah je vais te donner un certain nombre de crayons. أنا هديك كمية معينة من الأقلام. non هنا إحنا مش فاهمين كام هي كمية. عشان كده nous avons inventé les nombres اخترعنا الأرقام pour désigner une quantité. ده brièvement باختصار يعني ايه les nombres. Donc les nombres est constitué de deux parties. Voilà comme un exemple, la première partie c'est le 10 et la deuxième partie c'est le 0,1 مكون من جزئين العشرة والواحد من المية. طيب ايه هي العشرة وايه هي الواحد في المية؟ طيب هنبدأ في الأول حاجة بالواحد في المية. دي اسمها la partie décimale d'un nombre. Qu'est-ce que ça veut dire en partie décimale? La partie décimale, c'est une partie d'un nombre complet. يعني إيه الكلام ده؟ يعني إن partie décimale ده جزء من رقم كامل. يعني par exemple أنا أقول لك je vais te donner deux crayons والغطاء بتاع قلم. donc أنا كده هديك قلمين وحتة من القلم. une partie من crayon مش crayon كامل. يبقى لو أنا عايز أعبر عن الكونتيتي دي يبقى هعبر عنها برقم بعد الفيرجول بحاجة زي يعني فيرجول الرقم اللي احنا بنسميها بارتي ديسيمال. اوكي كده احنا فهمنا البارتي ديسيمال سي اون بارتي دان نومبر كومبلي. دلوقتي هنشوف لو 10 اللي هي البارتي انتيير et c'est un nombre complet. C'est un nombre complet. طيب يعني ايه un nombre complet؟ يعني هقول لك je vais te donner deux crayons. انت كده فاهم ان هما دو كريون كاملين بالغطا بتاعهم كلهم كاملين مقفلين. يبقى ده رقم كامل. طيب là maintenant nous avons compris qu'est-ce que ça veut dire une partie décimale, partie entière. هنفتكر مع بعض أسماء أو les noms des rangs أو البوزيسيون des nombres. طيب هنا بالظبط بيبقى فيه فيرجول. أول نمبر قبل فيرجول بيكون unité، قبله dizaine، قبله centaine، بعد كده قبله بيكون unité de milliers، بعد كده dizaine de milliers، بعد كده centaine de milliers، بعدهم unité تاني بس de millions، بعد كده dizaine de millions، بعد كده centaine de millions، بعد كده unité de milliards، dizaine de milliards، centaine de milliards. طيب ده الحاجات اللي قبل الفيرجول. طيب بعد الفيرجول بيبقى فيه dixième، centième، millième، 10 millième، 100 millième وإتسترا. ده اللي بعد الفيرجول. طيب كده احنا عملنا الأعمال بتاعتنا بسرعة. هنخش في اللوسون بتاع النهاردة الابروكسيماسيون. يعني ايه approximation؟ approximation en arabe ça veut dire هنقرب الرقم بتاعنا. وباللوجيك يعني لما انا اقول لحد هنقرب حاجة لحد يبقى هنقرب من حاجة للرقم القريب منها. طيب قبل ما نشوف احنا نقرب ازاي وقريب وبعيد وهنعرف من الاول ايه هو الديفينيسيون بتاع approximation. Donc l'approximation c'est une opération qui a comme but d'obtenir un nombre proche d'un autre nombre qui a une partie décimale. طب يعني ايه الكلام ده؟ يعني c'est une opération دي عملية qui a comme but الهدف بتاعها انك obtenir un nombre proche d'un autre nombre انك تجيب رقم
قريب من رقم تاني، والرقم اللي انت هتقربه او هتغيره بيكون في ان بارتي ديسيمال، حاجة بتتكتب بعد الفيرجول اللي احنا لسه شارحينها هنا. اوكي، طيب تعالوا نشوف الجراف ده. عندي مثلا 30 و 40، عندي نمرة هنا في النص 38,45. طيب تفتكروا كده، عايزكم تبصوا في اللي انا هعمله وبعد كده تعملوا بوز الفيديو وتفكروا. طيب ال لو انا عايز اقرب ال 38,45 دي، تبقى انهي اقرب، ال 40 ولا ال 30؟ Je vous invite de mettre la vidéo en pause et réfléchir 2 secondes à propos de ça. J'assume ان انتوا عملتوا pause. طيب تعالوا نبص. طيب الديستانس ما بين 38,45 وال 40 هي الديستانس دي، والديستانس entre 38,45 وال 30 هي الديستانس دي. Ça se voit بطريقة très claire ان الديستانس دي او المسافة ما بين ال 30 وال 38,45 أكبر بكتير من ما بين 38,45 ل 40. طيب نقدر نفهم من ايه كده؟ نقدر نفهم ان كل ما النمبر بيكون المسافة بينه او الحاجة اللي بينه وبين النمبر اللي هيعمل له ابروشي صغيرة يبقى بنقرب ليه. طيب تعالوا نشوف الكلام ده ماتيماتيكمان. طيب عندي هنا هعمل اغوندير للديزيام بري. ديزيام بري يعني اول رقم بعد الفيرجول. طيب او قبل ما نيجي هنا للاكزامبل تعالوا نبص هنا. طيب لو انا هعمل اغوندير لنمبر برضو ديزيام بري، والنمبر اللي انا هعمل اغوندير مثلا ما بين 0 و 0,5، يبقى ده هيعمل اغوندير لايه؟ ايه القريب من ال 0 و 0,5 هي ال 0. طيب لو الرقم بتاعي ما بين 0,5 و 1 يبقى هعمل اغوندير لايه؟ هعمل اغوندير ل 1. طيب تعالوا ناخد اكزامبل سريع كده. يعني مثلا عندي 0,25 0,25. لو انا هعمل اغوندير ليه؟ ال 0,5 قريبة من انهي؟ للزيرو ولا الان؟ هي قريبة للزيرو، يبقى انا هعمل اغوندير ل 0,5 لزيرو. طيب هعمل اغوندير ل autre exemple مثلا 0,60 او خليها 90. طيب ال 0,90 قريبة من الزيرو ولا من الان؟ اقرب للان، يبقى انا لما هعمل اغوندير ل 1. Donc là-haut, si mon nombre est entre 0 et 0,5, on va faire arrondissement à 0. Là où le nombre est entre 0,5 et 1, je vais arrondir à 1, à une unité. طيب لو النمبر بتاعي اصلا ب 0,5، يعني هو في النص بالظبط ما بين ال 30 او ما بين الرقمين، يعني par exemple 35 اللي هي في النص ما بين ال 30 وال 40، هو بالظبط في النص. dans ce cas احنا بنعمل arrondissement للأكبر اللي هو ال 1. يعني par exemple لو عندي 1,5 quand je vais faire un arrondissement هعمل arrondissement les deux. ok voilà. طيب تعالوا ناخد exemple. عندنا هنا 0,78 وبيقول لي arrondir à un dixième près. dixième près يعني عايزين يبقى عندنا نمبر واحد بعد فيرجول، يبقى هبص دايما للنمرة اللي بعد الديزيام. يعني انا عايز اعمل اغوندير لديزيام، فهبص للي بعده على طول اللي هو السنتيام، وهشوف الويت اكبر من 5، يبقى الست هتكبر une unité وهتبقى 0,8. طيب هنيجي الاكزامبل التاني arrondir à un centième près، يعني احنا عايزين الريزلتات تطلع لنا يبقى 2 chiffres بعد الفيرجول.
هنبص في الرقم بتاعنا، عندنا 0,235. 235 احنا عايزين نعمل arrondir للسنتيم بري. طيب سنتيم بري اهو التلاتة 3. هنشوف النمبر اللي بعدها اللي هي ال5، واحنا قلنا لما يكون عندنا 5 يبقى الرقم هيكبر، يعني 0,3 هتبقى 0,4. طيب آخر اكزامبل يقول arrondir à un millième près ل 0, millième près يعني 3 chiffres بعد الفيرجول. هنشوف النمبر عندنا 0,2361، يبقى احنا هنقرب والريزلتا بتاعنا هيبقى 3 chiffres بعد الفيرجول. طيب الرقم اللي بعدها اللي هو ال1 أصغر من 6، يبقى سوري أصغر من ال5، يبقى ال6 هتفضل زي ما هي، يبقى الريزلتا بتاعنا 0,236. طيب تعالوا نعمل exercice مع بعض. أنا je vous invite encore de mettre le vidéo en pause وتحاولوا تعملوا l'exercice ده. طيب الexercice عايزيننا نعمل arrondissement مرة une unité près، مرة ال dixième près، مرة ال centième près، مرة ال millième près. طيب أول حاجة النمبر ده 123,356 عايزين نقربه الunité près. طيب unité près فين الunité أهو، الunité أهو. هشوف الرقم اللي بعدها اللي هي ال3 وأسأل نفسي ال3 أصغر ولا أكبر من ال5؟ طلعت أصغر من ال5 يبقى الرقم هيفضل زي ما هو، يبقى تبقى 123. dixième près، dixième فين هي ال3. طيب هبص الرقم اللي بعدها أصغر ولا قد ال5؟ نو هو إتجاه 5، يبقى مادام قلنا إتجاه 5 يبقى هيبقى arrondir للحاجة الأكبر، هيبقى 0,23 وهو 3، ال3 هتكبر هتبقى 4 للسنتيم بري. سنتيم بري يبقى احنا الريزلتا بتاعنا هيبقى آخره عند 2 شيفر بعد الفيرجول، يعني هيقف عند ال5. احنا هنشوف ال5 دي هتكبر ولا تصغر. طب هنعرف ازاي؟ هنبص في الرقم اللي بعدها اللي هي 6 ونشوف ونسأل نفسنا هي ال6 دي أكبر ولا أصغر من ال5؟ en effet أكبر من ال5، يبقى يبقى ال5 الأولانية هتكبر، يبقى 123,35 وال non désolé 3 6. طيب هنعمل arrondissement لمليون بري، يبقى دي هتبقى آخر حاجة عندنا، ونسأل نفسنا اللي أكبر منها اللي وراها أكبر من ال5 ولا أصغر من ال5؟ أكبر من ال5، يبقى ال6 دي هتبقى 7، يبقى الريزلتا بتاعنا 123,35 بدل 6 هتبقى 7. طيب هنعمل arrondissement ده بنفس الكلام لunité près، هيبقى هنبص لوراه ال2 أصغر من ال5، يبقى هيفضل نفس الرقم 5 ب 8 528. dixième près هنيجي عند الديزيام نشوف الرقم اللي وراه 0 أصغر من ال5، يبقى ال2 هتفضل زي ما هي، يبقى 528,2. طيب آخر السنتيم هيبقى هنبص عند السنتيم، السنتيم الزيرو هنشوف اللي وراها اللي هي ال2 أصغر من ال5، يبقى هيفضل برضو زي ما هو، يبقى 528,20. وان effet الزيرو مادام هي بتتكتب في البارتي ديسيمال مش لازم دايما اكتبها، بس عشان الكوريكتور يكون فاهم ان انا بعمل arrondir وهتفضل زيرو فهسيب الزيرو. لمليون بري ال2 وراها 5 يبقى هي الكا اللي احنا قلناها بنكبر، يبقى ال2 هتكبر هتبقى 528,20. ال2 قلنا هتكبر يبقى هتبقى 3. طيب آخر اكزامبل هنقرب لunité بري، هنشوف الزيرو الرقم اللي وراها أصغر من ال5 يبقى هتبقى 0 زي ما هي. dixième بري 0 تاني، طيب اللي وراها ايه 0 برضو يبقى هتفضل زي ما هي 0,0. centième بري يبقى ده آخر حاجة عندنا اللي وراها 8
يبقى هي هتكبر هتبقى 0,01 مليون بخي، يعني هنقف عند الويت، الويت وراها 2 أصغر من السانك، يبقى الويت هتفضل ما هي، يبقى 0,008. Et merci.